بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. هذا إخبار ونداء من الله تبارك وتعالى وأمر لرسوله صلى الله عليه وسلم أن يدعو هؤلاء الزاعمين بأنهم أبناء الله وأحباؤه، وأن الله يحبهم وبالتالي لا يعذبهم إلا قليلا مهما ارتكبوا، لن يعذبهم في النار إلا أياما معدودات. هذا ادعاء اليهود والنصارى، كل يدعي لنفسه هذا، اليهود يدعون هذا لأنفسهم والنصارى لأنفسهم. يدعوهم الله تبارك وتعالى أنهم إن كانوا يحبون الله تبارك وتعالى على الحقيقة فهذا طريق محبته، أن يتبعوا النبي الخاتم صلوات الله وسلامه عليه، الذي بشرت به الأنبياء، بشر به موسى وبشر به عيسى، والذي أمروا أن يؤمنوا به ويتبعوه وينصروه صلى الله عليه وسلم. قل إن كنتم تحبون الله كما تدعون، يعني يا معشر اليهود والنصارى فاتبعوني، محمد صلوات الله وسلامه عليه، يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. هذا طريق محبة الله تبارك وتعالى. اتبعوا هذا النبي، آمنوا به، ادخلوا في الإسلام، سيروا في هذا الطريق، فإن هذا هو طريق الله وصراط الله تبارك وتعالى، وإن محمد هو اختيار الله تبارك وتعالى، اختاره الله تبارك وتعالى وفضله على العالمين وأرسله رسولا للبشر أجمعين، وأنتم أولى الناس أن تؤمنوا به لما عندكم من العلم به، ولما عندكم من العلم بالنبوة والأنبياء، وتعرفون صدق هذا النبي صلوات الله وسلامه عليه، وعندكم صفته. فاتبعوني يحببكم الله، إن اتبعتم هذا النبي أحبكم الله تبارك وتعالى، وكنتم كما دعيتم أنكم بالفعل، يعني أنكم أحباب الله، وأن الله يحبكم ويغفر لكم ذنوبكم، ما سلف من معاصيكم وذنوبكم يغفرها، يمحوها سبحانه وتعالى ويسرها عنكم. والله غفور رحيم، تجاوز عن كفركم وعنادكم السابق وتوليكم، يغفر لكم، هذا غفور. وهذا لأن من صفة الرب تبارك وتعالى أنه غفور كثير المغفرة سبحانه وتعالى، رحيم بعباده، ولذلك يقبل منهم من سلف منه الإجرام والكفر والعناد والبعد، فإنه إذا رجع إليه يقبله سبحانه وتعالى ويغفر له سيئاته تلك ويتجاوز عن هذا. هذا من رحمته سبحانه وتعالى. قل أطيعوا الله والرسول، قل لهم أطيعوا الله والرسول. طاعة الله والرسول طاعة واحدة، لأن من يطع الرسول فقد أطاع الله. أطيعوا الله، وذلك أن الله هو الذي يأمركم سبحانه وتعالى، والرسول محمد صلوات الله عليه وسلم، وطاعة النبي طاعة الرسول الذي أرسله الله هو طاعة لله، لأن هذا الرسول ما جاء من عند نفسه، وإنما أرسله الرب الإله سبحانه وتعالى، الله هو الذي أرسله، فطاعة النبي طاعة لله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: فإن تولوا، يعني عن طاعة الله وطاعة رسوله والإيمان بهذا النبي الخاتم، فإن الله لا يحب الكافرين. إذا هم كفار، إذن يكونون قد كفروا، والله تبارك وتعالى لا يحب الكافرين. وهذه مفاصلة ما بعدها مفاصلة وإيقاف على جلية الأمر وحقيقته. تريدون بالفعل أن تكونوا أحباب الله،
فإذا هذا طريقه، هذا طريق الله، هذا صراط الله تبارك وتعالى، وهذا رسوله الذي اختاره ليسير أمام المؤمنين فيه إلى الله تبارك وتعالى. وهذا طريقه الذي لا طريق له سواه سبحانه وتعالى، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا عن الطاعة فإن الله لا يحب الكافرين. إذا دعواهم في أن الله يحبهم دعوة كاذبة، لأنهم بهذا يكونون كفار، كفروا بالله تبارك وتعالى الآمر لهم بأن يتبعوا هذا النبي الخاتم صلوات الله والسلام عليه. ثم بدأ الله تبارك وتعالى في بيان فضله ونعمته على مريم عليه السلام وابنها عيسى، وفي هذا حجاج ونقاش للنصارى في هذا الأمر، وبيان حقيقة الأمر، ومفاصلة لهم بالبيان والإيضاح والبراهين، وضع كل أمر في نصابه. فأعلن الله أولا، قال جل وعلا: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. يخبر الله سبحانه وتعالى ويعلن للعالمين أنه اصطفى آدم. الاصطفاء هو الاختيار والاجتباء، وهذا اختيار نبوة ورحمة ومحبة ودين. فآدم مصطفى من الله تبارك وتعالى، وذلك أن الله تبارك وتعالى فضله، فهو أبو البشرية كلها، خلقه الله تبارك وتعالى بيديه، أسجد له ملائكته، علمه أسماء كل شيء، هو نبي منه إلى أبنائه، هو نبي مكلم، كلمه الله تبارك وتعالى، ففضله عظيم على يعني العالمين، هو أبو البشر صلوات الله وسلامه عليه. فالله اصطفى، واصطفى نوح أول رسول أرسله الله تبارك وتعالى إلى أهل الأرض، سماه الله عبدا شكورا، أتاه الله النبوة والرسالة وجعله من أولي العزم من الرسل، فقد مكث في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما، 50 و900 سنة يدعو إلى الله تبارك وتعالى ويصبر على الأذى في طريقه. اصطفاه الله وأعلى منزلته وجعله أول رسول إلى أهل الأرض. وآل إبراهيم، آل إبراهيم اصطفاهم الله تبارك وتعالى، وآله إبراهيم وزوجه سارة وهاجر وابناه إسماعيل بكره نبي، وإسحاق الابن الثاني من سارة، هؤلاء كلهم آله، وقد بارك الله تبارك وتعالى فيهم وبارك لهم، فجعل الله تبارك وتعالى ابني إبراهيم إسماعيل وإسحاق كلاهما نبي منه سبحانه وتعالى. وبارك الله تبارك وتعالى في زوجتيه هاجر وسارة، فكانت هاجر أمة عظيمة، هي أم العرب جميعا، ابنها إسماعيل أبو العرب كلهم، قحطانيون وعدنانيون كلهم من نسله، ثم من نسله النبي الخاتم صلوات الله والسلام عليه. وإسحاق كان منه أمة عظيمة، فهو أبو يعقوب وكان نبيا، ثم يعقوب بعد ذلك كل الأنبياء الذين جاءوا بعد ذلك في بني إسرائيل كلهم من هذا الفرع من إسحاق إلى عيسى، آخرهم عيسى بن مريم عليه السلام. فقد اصطفاه الله تبارك وتعالى وأعطاه كل يعني هذه الفضائل. وآل عمران، آل عمران وزوجته وابنتهما مريم عليها السلام، وابن مريم عيسى بن مريم، هؤلاء كلهم آل عمران اصطفاهم الله تبارك وتعالى. فعمران العبد الصالح، وزوجته المرأة الصالحة التي نذرت ما في بطنها لله تبارك وتعالى، وكان منها مريم التي هي سيدة نساء العالمين، لا أفضل منها يعني من النساء، وهي أفضل من كثير من الرجال، فقد كملت على كل النساء، لم يكمل من النساء غيرها وغير خديجة يعني رضي الله تعالى عنها. وابنها جعله الله تبارك وتعالى فضله بالرسالة
بما أجرى الله تبارك وتعالى عليه من المعجزات، جعله نبيا لبني إسرائيل، هو عبد الله تبارك وتعالى وكلمته، ومعجزة أخرجها الله تبارك وتعالى، جعله آية للعالمين إذ أوجده من امرأة بلا زوج، فهو من أم بلا أب عليه السلام. فهؤلاء يخبر الله تبارك وتعالى أن هذه البيوت الطيبة الصالحة فضلها الله تبارك وتعالى على سائر بيوتات وعوائل وقبائل الأرض. هذا من فضله، هذا اختيار من الله سبحانه وتعالى. فالنبوة والتفضيل اختار الله تبارك وتعالى هذه البيوتات الطيبة وفضلها على العالمين بما يعني جعل فيها من النبوة ومن الرسالة ومن الخير ومن الفضل ومن الصلاح ومن التقوى. ثم بين الله تبارك وتعالى شأن يعني آل عمران، فبدأ بزوجته. قال: إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. انظر فعل هذه المرأة الصالحة، إنها تتمنى ولد لا لنفسها وإنما لتهبه لله تبارك وتعالى ولتوقفه على عمل الخير وخدمة بيت الله تبارك وتعالى. إذ قالت وقد حملت: ربي يعني يا ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا. نذرت لك، النذر هو يعني إيجاب أمر لله تبارك وتعالى، نفس لم يجبه الله تبارك وتعالى، أرادت أن يكون ما في بطنها وتمنت أن يكون ولدا، أن تهبه لبيت الله تبارك وتعالى محررا، يعني أنه حر للبيت فقط، للعبادة فقط، ولا يعني يكون لشأن من شؤون الدنيا، وإنما توقفه وقفا يعني على خدمة البيت لله تبارك وتعالى. فتقبل مني، يعني تقبل هذا نذري وهذا يعني هديتي وعطائي، فتقبله مني إنك أنت السميع العليم، السميع لدعائي العليم بحالي. يعني وهذا منتهى يعني انكسارها وإخلاصها لله تبارك وتعالى وتقديمها هذا الأمر الذي نذرت لله جل وعلا مخلصة في ذلك وداعية الله تبارك وتعالى أن يتقبل هذا الأمر منها. قال جل وعلا: فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى. فلما وضعتها، وضعت هذا الحمل الذي في بطنها فإذا به أنثى، فقالت كالمتفجعة أو المتوجعة أو المعتذرة، قالت رب إني وضعتها أنثى، يعني وقد كانت ترجو أن يكون ولدا ليخدم البيت، ولكن طبعا هذا نذر لا يجوز له أن تعود فيه، فإنها قالت ما في بطني، الذي في بطني أنا يعني قد نذرته لك. قالت ربي إني وضعتها أنثى. قال جل وعلا: والله أعلم بما وضعت. يعني ليست هنا تخبر الله خبر عن عدم علمه بذلك، بل الله تبارك وتعالى أعلم بالذي وضعت، وليس الذكر كالأنثى. يعني هي قالت هذا إنه ليس الذكر كالأنثى يعني في خدمة البيت، وكنت أتمنى أن يكون ذكرا يخدم. ثم قالت: وإني سميتها مريم. سميت هذه المولودة مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. دعت لابنتها هذه ولمن تلده بعد ذلك، قالت: وإني أعيذها بك أنت يا رب وذريتها. العوذ هو الحماية، طلب اللجء والحماية، يعني أحميها وأجعلها تلتجئ وتحتمي بك يا رب، وذريتها من الشيطان الرجيم. وقد أجاب الله تبارك وتعالى دعاء الشيطان، إبليس ويعني جنده وأعوانه، الرجيم المرجوم، يعني وذلك أن الله تبارك وتعالى يعني رجمه وطرده من رحمته سبحانه وتعالى، ولذلك هو يرجم دائما، يرجم بالقول باللعنة، ويرجم بالحجار كذلك. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. قال جل وعلا: فتقبلها ربها بقبول حسن. هذا شأن الله تبارك وتعالى، أن الله قبل نذرها، وقبل أنها يعني كان نذرها أنثى، هذا خلق الله تبارك وتعالى، وقبول حسن، وذلك يعني بأن تقبل الله تبارك وتعالى عملها
أعد لها ما أعد سبحانه وتعالى من الأجر والمثوبة لهذا النذر الذي نذرته لله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: وأنبتها نباتا حسنا. أنبت مريم نباتا حسنا في النشأة وفي النمو في الخلق، فتكون على كمال من الخلق ومن الخلق. أنبتها نباتا حسنا، كما يعني يعتنى بالزرع النابت وكيف يكون عنايته حتى يخرج سليما معافى من الآفات. الله سبحانه وتعالى أنبتها يعني هذه المولودة نباتا حسنا. قال جل وعلا: وكفلها زكريا. جعل زكريا، وقيل هو زوج أختها أو زوج خالتها، وهو نبي قومه في ذلك الوقت، هذا من آخر أنبياء بني إسرائيل، يكفلها، وذلك أنهم لما ولدت يعني هذه يعني الفتاة المنذورة للبيت، تنافس بنو إسرائيل في كل من الذي يكفلها ويأخذها في كفالته، فجعل الله تبارك وتعالى القرعة تقع على زكريا لتنشأ في بيت نبي القوم، في بيت النبي. قال جل وعلا: وكفلها زكريا، أي بما هيأه الله تبارك وتعالى من وقوع القرعة عليه. قال جل وعلا: كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. كان زكريا وهو زوج خالتها، وهو الذي كفلها وتربت في بيته بعد وفاة طبعا أبيها، كلما دخل عليها المحراب وهو المكان الذي اتخذته في البيت للعبادة، وجد عندها رزقا، ثمار من الثمار، يعني أحيانا تكون غير موجودة في الأرض، التين والعنب ونحو ذلك من هذه الثمار يجدها أحيانا في غير وقتها، ثم ليس هو الذي أتى بها. قال: يا مريم أنى لك هذا؟ يعني كيف وجد هذا عندك، ومن أين لك يعني هذا الرزق وهذه الفاكهة؟ قالت: هو من عند الله، يعني بغير سبب. قالت: هو من عند الله، يعني أنه يوجد عندها من الله تبارك وتعالى كرامة منه ومعجز عنده بلا سبب يكون منها، فليست ممن يسعى في الأرض ولا يدخل عليها أحد، وإنما هي معتكفة في هذا المكان لعبادة الرب جل وعلا. قالت: هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يعني عقبت على هذا، وهذا من علمها وفقهها، إن الله يرزق من يشاء أي من عباده بغير حساب، بغير عد، وبغير حساب كذلك بغير احتساب، أن يكون قد احتسب هذا من هذا الوجه أو من هذا الوجه فيأتيها الله تبارك وتعالى به. قال جل وعلا: هنالك دعا زكريا ربه. هنالك يعني كأن هذا الأمر الخارق للعادة وهذه الكرامة التي أظهرها الله تبارك وتعالى يعني على مريم، جعلت زكريا عليه السلام يعني يتفكر في الأمر ويطلب من الله تبارك وتعالى أمرا أيضا على خلاف العادة، وهو أن يرزقه الله تبارك وتعالى بولد، وقد كبر سنه، وامرأته التي تزوجها امرأة عقيم لا تلد. قال جل وعلا: هنالك دعا زكريا ربه قال: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربي يعني يا ربي هب لي، أوهب لي، أعطني من لدنك، من عندك أنت، ذرية طيبة، ولم يحددها، قال ذرية طيبة. طيبة يعني خلقا وخلقا ودينا. إنك سميع الدعاء، إنك تسمع دعائي، كما قال تبارك وتعالى: كاف ها يا عين صاد، ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال: ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرة فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. فقد دعا الله تبارك وتعالى بهذا الدعاء في جوف ليل وفي بعد عن
الناس لا يسمعه أحد إلا ربه سبحانه وتعالى إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. يعني لم أعهد أن تخيب رجائي فيك وتنيلني ما أدعوه، وإني خفت الموالي من ورائي أن يتسلطوا يعني على بني إسرائيل ديت، وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرة فهب لي من لدنك وليا يرثني، يرث في العلم والدين والعبادة وقيادة بني إسرائيل، واجعله ربي رضي. قال جل وعلا هنالك، أي عندما رأى يعني زكريا ما أجراه الله تبارك وتعالى عند مريم من خرق العادة ومن هذه المعجزة، وهي وجود فاكهة بلا سبب من أسباب الدنيا، دعا زكريا ربه، أي دعاه وناداه هذا النداء الخفي، قال ربي يعني يا ربي هب لي من لدنك من عندك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. قال جل وعلا فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. نادته الملائكة، ملائكة الرب جل وعلا، وهو قائم يصلي في المحراب، عندما كان قائم يصلي في المحراب، والمحراب معتكف يكون في المسجد يصلي فيه. أن الله يعني مفاد نداء الملائكة، ومعنى ندائهم أن الله يبشرك بيحيى، يعني يبشرك بأنه سيولد لك من زوجك هذه العقيم غلام اسمه يحيى. ثم وصف الله يحيى هذا أنه مصدقا بكلمة من الله، مصدقا بكلمة من الله، يعني أنه يعني من أهل التصديق بكلمات الله تبارك وتعالى، وكذلك مؤيد بكلمة من الله تبارك وتعالى في تأييده ونصره والقيام بدينه، أنه نبي مؤيد بكلمة من الله تبارك وتعالى وسيدا في قومه. وهذا الذي كان يريده من أنه يريد يعني رجل من نسله ليقود يعني بني إسرائيل، فهو سيد لهم. وحصورا ونبيا من الصالحين. حصور فعول وهو من الحصر، وهنا الحصر عن النساء، أنه يعني ذو إرادة عالية جدا في كبت نفسه وكبت شهوته عن النساء مع كماله يعني في الخلق. قال بعض أهل التفسير إن الحصور هو الذي لا يأتي النساء، بعضهم قال إن هذا خلقا، وهذا من خطأ التفسير، لأنه يعني ليس في هذا مدح، لا يبشره الله تبارك وتعالى يعني نبي عنين لا يأتي النساء خلقا، لا، وإنما يعني المدح إنما هو أن يكون كامل في الخلق، ذكر كامل في الذكورية والخلق، ولكنه يعني مالك لنفسه ومالك لإربه وحصور عن النساء، يعني منصرف إلى شأن الآخرة ولا أرب له في النساء يعني رغبة وشهوة، وليس خلقا وجبلة. ثم إن فعول هذا يعني هذا اسم الفاعل، مبالغة من اسم الفاعل، فلا يمكن أن تكون، وليس هو محصور، فهو ليس محصور يعني اسم مفعول، وإنما هو حصور فعول، فهو من فعله وليس يعني من فعل الله به، وإنما من فعله الذي أسنده الله تبارك وتعالى قال وحصورا. وهذا فيه أيضا صفة مدح، ولعله أيضا مناسب للوقت والزمان، فإن هذا الوقت الذي كان فيه يعني زكريا كان قد انتشر الفساد في بني إسرائيل وفسدت نساؤهم وانتشر فيهم الزنا والفجور، فكان تحتاج إلى يعني نبي يعني حصور قائم بالحق ليقود الناس يعني القيادة السليمة في هذا الوقت الذي عم فيه الفساد على هذا النحو، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه في وصيته واتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن فتنة بني إسرائيل قد كانت في النساء.
وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين، يعني أن الله تبارك وتعالى سيجعله كذلك نبيا من الصالحين. أوصاف عظيمة وصف الله تبارك وتعالى بها يحيى الذي بشر الله تبارك وتعالى به أباه زكريا عليه السلام بعد هذا الدعاء الذي دعا به. لما جاءته هذه البشرى من الملائكة طبعا كأنه فرح بها زكريا واستعظمها وتلهف على يعني حصولها، وتعجب من يعني حصولها منه وهو على هذه الحال من كبر السن، وأن امرأته عقيم لم تلد قبل هذا وأصبحت عجوز كذلك، يعني عجز وكبر سن. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال رب أنى يكون لي غلام، كيف يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر؟ ليس شكا في قدرة الرب على الخلق، وإنما يعني تعجب من هذا الأمر واستفصال من الرب، يعني كيف سيكون منه هذا الأمر؟ هل ستخرق له يعني العادة على هذا النحو؟ قال جل وعلا قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال له الرب تبارك وتعالى كذلك، يعني كهذا الأمر أن يخلق منك ولد وأنت في هذه الحال وامرأتك في هذا الحال، هذا فعل الرب سبحانه وتعالى، وأنه يفعل ما يشاء لا يعجزه شيء سبحانه وتعالى. قال رب اجعل لي آية، اجعل لي آية، وهذا أيضا من شدة تلهفه أن يعني يكون هذا الأمر يعني سيحصل منه. قال رب اجعل لي آية، علامة على أنك يعني ستهبني هذا الغلام مني وأنا على هذا النحو، اجعل لي آية علامة على هذا الأمر. قال جل وعلا آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. جعل الله تبارك وتعالى له آية من نفسه، قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام، يحبس لسانك فلا تستطيع أن تتكلم، ليس عن يعني عيب في ونقص في الخلق، وإنما عن حبس قهر يفعله الله تبارك وتعالى بك وأنت سوي كامل الخلق، لكن يكون فيك هذا الأمر. وفي الآية الأخرى قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا، يعني حال كونك سويا. السوي هو يعني كامل الخلق، فمع كمال الخلق وكمال القدرة على يعني الكلام إلا أنك تبقى 3 أيام لا تستطيع أن تتكلم إلا رمزا، يعني لا تكلم الناس إلا رمزا بالإشارة. الرمز الإشارة، فتشير إشارة، فيكلم الناس بالإشارة، شأن يعني من لا يستطيع الكلام. لذلك قال تبارك وتعالى في آية مريم قال فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشية. أوحى إليهم يعني بالرمز بالإشارة، أوحى إلى يعني قومه بني إسرائيل أن سبحوا الله بكرة وعشيا، سبحوه في أنه سيوجد يعني هذه الآية العظيمة. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا، يعني في هذه الأيام وغيرها اذكر ربك كثيرا. اذكر هذا أولا نعمته، قدرته سبحانه وتعالى، إحسانه بك، استجابته لدعائك، وسبح بالعشي والإبكار. سبح الله تبارك وتعالى بالعشي والإبكار. أما العشي فإنه من وقت الزوال إلى غروب الشمس، هذا يعني العشي. وأما الإبكار فإنه يعني وقت الصبح، يعني عند طرفي النهار سبح الله تبارك وتعالى. واختيار هذين الوقتين أول النهار وآخر النهار لأنهما كذلك يعني من أدلة قدرة الله تبارك وتعالى، فإن هذا التغيير في الزمن دليل قدرة الله تبارك وتعالى، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، أراد أن يشكر الله تبارك وتعالى.
وسبح بالعشي والإبكار، يعني صباحا ومساء سبح الرب تبارك وتعالى. نقف عند هذه الآية ونكمل إن شاء الله في الحلقة الآتية. أقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.